شكرا. اجيتي على المشفى وضليتي جنبي. ليش تركتيني ورحتي؟ وبعتي لي الوردات. شفتك تعبان، ما حبيت ضايقك. شفتك وانتي رايحة واتضايقت. انبسطت لأنك ارتحتي. وأنا عم بشكر الله إنك عايش. لساك موجوع؟ ما في وجع، بينخز أحيانا، بيذكرني فيكي. يحيى لا تعب حالك، شكرا لأنك إجيت، بس لازم تروح. عم تقلعيني يعني؟ مو قصدي، بس مشان صحتك لازم تروح. على بالي وغمت عينيا، بغيتك انتي تقوليها لي، غير خلوها دير كيما تبغي، ومن عندي راه autorisé، انا اللي بغيت حي على عمري، وهي ربي دات لي قلبي، غير خلوها دير كيما تبغي، ومن عندي راه autorisé، انا اللي بغيت حي على عمري، وهي ربي دات لي قلبي، وهي ربي دات لي قلبي. شو عم نعمل؟ وسحر ما بصير. لا تنزعي هاللحظة، خلينا مبسوطين. انت جنبي، انت جنبي وصحتك منيحة. حاسس حالي بالجنة، ما حابب شي بالدنيا يفرقنا عن بعض. كنت عم فكر فيك، إذا أنت منيح ومرتاح، كنت حابة إني ضل جنبك. لما تقوصت قبل ما تغمض عيونك قلت لي شغلة. شو قلت؟ شو نسيت؟ ما بنسى شي متعلق فيكي، انت روحي، ولو متت كنت رح روح مبسوط لأني متت من شانك. انت هون جوا بقلبي. خلينا نروح، امشي.